هاد كيك شوكولا بدون بيض وبدون فرن كمان. تعالوا شوفوا الطريقة. بربع كوب مي مغلية دوبت معلقة صغيرة نسكافيه وضفت عليها ربع كوب كاكاو حلويات وحركت كتير منيح. بعدين ضفت ربع كوب زيت وضفت 6 معالق لبن زبادي، طبعا يعني زبادي سادة، وخفقت كتير منيح. بعدين ضفت السكر، حطيت نص كوب سكر وخفقت. بعدين ضفت الطحين، 3/4 الكوب طحين ونص معلقة صغيرة baking soda ونص معلقة صغيرة baking powder، وخفقت هيك لحتى تجانست كل المكونات. وبكسرولة حطيت ورقة زبدة وحطيت عليها خليط الكيك، وبقلب مقلاية حطيتهم على النار 30 دقيقة. النار لازم تكون يعني مو على الهادي، أعلى شوي. وطبعا فاجأتني طراوة الكيك، زينت بشوكولا dark دوبتها بالميكروويف مع شوية قشطة، وما بقلكن قديش طعمتها طيبة وطلعت طرية كتير وعن جد غرام. لازم تجربوها وتعطوني رأيكم فيه.